أهلا البنات، وش راكم؟ إن شاء الله يا رب تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة يا رب العالمين. أهلا وسهلا ومرحبا بكم في قناتي، قناة الشاف جوهرة. وصفاتي وصفات يومية من غداء قهوة العصر إلى العشاء، وصفات سهلة سريعة واقتصادية، وأهم شيء وصفاتي ناجحة. أهلا وسهلا ومرحبا بالمشتركين الجدد في قناتي، واللي ماشي مشترك يشترك ويفعل زر الجرس حتى يصله كل ما هو جديد. وعدنا بخبز السانوج اللي كان دار حالة في التيك توك، وأيضا هنا في القناة عجبكم بالبزاف وطلبتوا مني أيضا وصفة ماشي بالبيتخا، وصفة بيدي نعجنها لكم باليد. وهاني وليت ودرت لكم هذا الخبز تلبية لطلبكم، عجنته باليد. ونعتذر فقط عن الغياب اللي دام انقطاع يعني. وهاني وليت، وراح ان شاء الله باذن الله نولي بقوة، وان شاء الله يا ربي تعجبكم الوصفات. وايضا رايحه نكون بوصفات بزاف بزاف ناجحين ورايحين يفيدوكم خاصة في شهر رمضان المبارك. النتيجة راهي قدامكم تحكي، وخبز ناجح مليار بالمئة عجنته هنا باليد، ودرت لكم خطوة بخطوة باش تنجحوا فيه ويساعدكم. أي معايا نشوفوا تفاصيل العجن، وايضا اهم النصائح اللي نمدهم لكم. تبعوا لا فيديو للاخير وتبعوا اهم الخطوات حتى ينجح لكم باش تتحصلوا على النتيجة اللي راكم تشوفوا فيها في لا فيديو. قلت لكم لازم تبعوا الخطوات باش تنجحوا فيه. في ريسيبيو درت كيلة تاع سميد رطب، كيلة تاع سميد رطب، مغرف تاع السكر، وزوج ملاعق تاع اكل تاع خميرة الخبز بما انه الجو راهو بارد. بعدها درت زوج كيلات تاع الماء دافي ونخلط. قلت لكم المكونات هذوك خلطناهم، ومن بعد درت الماء دافي ونخلط بالملعقة او فوي طبعا. ومن بعد نحكم البرا ميكسور ونبدا ندخل نخلط. يعني الهدف من الميكسور هنايا ماشي فقط باش الحبيبات هذوك يتميكساو ولا يمتزج الخليط، ثاني ايضا باش ندخلوا اكبر قدر ممكن من الهواء في هذا الخليط. يعني تبداي تخدمي به مده 5 دقائق وانتي بالميكسور حتى تشوفي كميه الهواء هذيك، ودار حتى الفقاعات هذوك، يعني تحسي له كانه خمر، ودار فقاعات كبيره في هذاك الخليط. نجيب زوج كيلات تاع الفرينه نديرهم مقبلين، زوج كيلات مقبلين تاع الفرينه. بعدها ندير نص ملعقه تاع الملح على حسب الكميه، الملح عينك ميزانك. وندير رشه تاع السانوج واربع ملاعق تاع الزيت. الزيت تقدري ديري زيت نباتي وتقدري ديري زيت الزيتون. بعدها نبدا نعجن. قلت لكم كيما راكم تشوفوا نتبعوا الخطوات خطوه خطوه حتى ينجح لكم هذا الخبز كيما شفتوه في لا فيديو. النتيجه هذيك اللي كنتوا تشوفوها نتيجه علم يعني، غير ما خرجتوا من الفور يعني راكم شفتوها. بعد ما نخلط نغطيه بابي فيم ونخليه يرتاح مده 10 دقائق. تخلوه يرتاح. هنا الهدف انه العجين يرتاح لي، ماشي فقط يختمر لكن يرتاح ويشد روحه شويه باش نقدر كي نجي نعجنو نحطو في البلون دو طرافاي تاعي ونعجنو نقدر نطمو نتحكم فيه. هذه هي. بعدها نجي نحطو في البلون دو طرافاي تاعي. هنا دهنتو بالزيت، هنايا كي دهنتو بالزيت فقط باش نقدر نتحكم في العجينه تاعي لانها طريه بزاف كيما راكم تشوفوا راهي طريه بالبزاف. ونستعين فقط هنايا استعنت بالزيت باش تعاوني وما تبقاش تلصق في البلا وما تلصقليش في يدي. نبدا نعجنها كيما شفتوا هنايا، نطمها هكذا ونبدا فقط نخبطها، ونبدا فقط هنايا ندخلها في الهواء. هنا نقولوا نخبطوها باللهجه تاعنا ولا بالدارجه الجزائريه نقولوا خبطوا العجين. نبدا نخبط فيها مليح مليح ونبدا ندخل في الهواء. هنا العمليه هذه يعني باش ندخلها فقط الهواء، يعني من الاسفل الى الاعلى كيما راكم تشوفوا. ونبدا نعجن ونخبط فيها مليح مليح حتى من 5 دقائق، من دقيقتين إلى 5 دقائق حتى ل6 وانتي تكرري في هذه العملية. بعدها نجيب الغيسيبيون هذاك ونعاود نرجع العجينة تاعي فيه ونغطيها ونخليها تختمر. هنا خليتها تقريبا 20 دقيقة بما أنه المطبخ تاعي بارد حتى اختمرت وخذات راح وقت في الخمور مليح مليح. شوفوا النتيجة اللي تحصلت عليها، عجين خفيف وخامر. شوفوا هنايا كأنها شبكة عنكبوت، يعني كي تدخلي يدك تحسي لها خفيفة.
بعدها ديكازيها، نخسروا لها الخميرة، ونجيب أيضًا نعاودوا نرجعوا للبلان تاعنا، البلان دو طرافاي ولا في قصعة، في جفنة، يعني كل وحدة فمن تريح تعجن. بعدها ن ن ن نحطها العجينة تاعي ونعاود نخسرها الخمور وندخلها الهواء. هنايا فقط خبطتها 2 خطرات هكذا ولا 3 وخليتها. باش قسمتها شوفوا هنا فقط هنايا كي جوست ما تواسيها طميها، تعرفي بلي راهي خامرة وراهي خفيفة. يعني النتيجة كي تكوني تعجني راكي رايحة تفهمي ولا راكي رايحة تحسي بلي النتيجة تاعك راح تنجح، يعني تكون خامرة وخفيفة العجينة. بعدها نقسمها، أنا قسمتها هنا إلى 4 خبزات، 4 خبزات. ومن بعد جبت لو بلان دو طرافاي ولا عفوا البلا اللي يدخل للفور ولا شوفي تقدري تقسميها على 2 وديري بلا كبير، تقدري ديريها صغار على هذه وديري كمية كبيرة. أنا درتها على 4. درت بابي كويسون، دهنت البابي كويسون تاعي بالزيت ودرت له رشة تاع السميد الرطب. بعدها جبت حبة تاع البيض، درت لها شوية تاع القهوة بما أني نحب اللون هذاك تاع القهوة. درت القهوة خبطتها ودهنت الخبزة تاعي ودرت لها السانوج وخليتها حتى اختمرت تماما ودرتها في الفور، طابت لي كيما راكم تشوفوا بالشكل اللي شفتوه. أما بالنسبة اللي كانوا قالوا لي في لي كومونتير والتعاليق قالوا لي واش من الفور طيبتي فيه، أنا نطيب في الكويزينيير العادية، يعني كويزينيير عادية ماهيش فونتيلي، نديرها 180 درجة ونخليها حتى تسخن تماما، يعني خليتها تقريبا حتى ربع ساعة ولا فايت ربع ساعة وهي تسخن باش رميت الخبز تاعي ندخل الفور وطابت لي كيما راكم تشوفوا النتيجة. لكن اللي عنده فور المروحة وكانوا بزاف قالوا لي احنا عندنا فور المروحة فونتيلي، نقول لك اختي ديري 170 درجة، ديريه على 170 درجة وخليه يسخن وحطي الخبز تاعك. هذه هي راكي رايحة تتحصلي على نفس النتيجة. وهذا هو الخبز قدامكم، قطعته قدامكم وراكم تشوفوا النتيجة، خفيف يجي هشيش يجي مقطن. شوفوا أروع وصفة وأنجح وصفة وأصدق صدق ومصداقية، يعني اللي جربوها روحوا شوفوا تعاليق اللي جربوا الخبز هذا في التيك توك كامل قالوا لي صدق ومصداقية، والحمد لله يا رب العالمين. إن شاء الله يا ربي نجيب لكم إلا الوصفات الناجحة. وبما أنه رانا مقبلين على شهر رمضان وكنت قلت لكم هاني رجعت والعودة راح تكون انطلاقة قوية بالبزاف، وراح نجيب لكم وصفات تفيدكم شهر رمضان المبارك. ما تنسوش فقط خياتي، فقط فضلا وليس أمرا منكم تابونيو القناة تاعي وديروا لي لجام لي فيديوهات تاعي باش يصلوا لأكبر عدد ممكن، هكذا باش نكبر مع بعض والوصفات تلحق لأكبر عدد ممكن من المتابعين. شكرا.